الوغ نكملوا الجزء الثاني تاع لا فيديو. راح نشوفوا دوكا حضور الكاتب في النص، معناتها كيفاش يكون الكاتب حاضر في النص، كسوا متخبي ولا بصفه مباشره. دونك لا بريزونس دو لوتور دون لو تكست، les modalisateurs, l'implicite du discours, معناتها l'implicite du discours et le discours explicite. Alors, نبداو بالسومير، نشوفوا واش راح نقراو دوكا. Alors, اول حاجه نشوفوا une définition تاع les modalisateurs. نشوفوا شنو هما les marques et les indices تاع les modalisateurs. نشوفوا تاني les marques explicites de présence تاع l'auteur، كيفاش يكون الكاتب حاضر بصفه مباشره في النص. نشوفوا لي كيسيون تاع الباك كيفاش يطيحوا، ونديروا une application ان شاء الله. Alors, définition: les modalisateurs, ce sont des mots ou des expressions utilisées dans le discours et qui se manifestent à travers. دونك هذه الكلمات ولا التعبيرات المستخدمة، دونك هي بلوتو الكلمات أو التعبيرات المستعملة ولا المستخدمة في الكلام التي تعبر عن. Alors, l'incertitude هي le doute، عدم اليقين ولا الشك. دونك هاد لي موداليزاتور يعبروا على عدم اليقين، على الشك. على لا سيرتيتود يعبروا على لا سيرتيتود، لا سيرتيتود هي اليقين. يعبروا تاني على لوبينيون بيرسونيل، سيتادير الرأي الشخصي. يعبروا تاني على لو جوجمون ميليوراتيف او بيجوراتيف، يعني حكم ايجابي ولا سلبي. يعبروا تاني على لي سونتيمون، على الاحاسيس، على الشعور. يعبروا تاني على لي بروبابيليتي اللي هما الاحتمالات. نروحو دوكا لي موداليزاتور، لي ماركي لي زانديس. كيفاش نعرف بلي كلوتور راهو في النص مي راهو متخبي؟ الوغ عندنا لي تيرم ولا لو فوكابولير ميليوراتيف اي بيجوراتيف، معناتها الكلمات الايجابيه والسلبيه ولا المفردات الايجابيه والسلبيه. عندنا لي نون، اسماء القواعد. عندنا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، الصفات. دوك هادو نذكروهم بالتفصيل. عندنا لي زادفيرب، الظروف. عندنا لي زادفيرب دوبينيون، ظروف الراي. عندنا لي زيكسبرسيون دوبينيون، تعابير الراي. عندنا لي زيكسبرسيون امبيرسونيل، تعبيرات غير الشخصيه. عندنا لي فيرب دوبينيون، افعال الراي. عندنا لا بونكتواسيون اي لا تيبوغرافي، علامات الترقيم والطباعه. عندنا لي طون دو كونجوغيزون، فيتور، كونديسيونيل، سوبجونكتيف اي لامبيراتيف، هادو الازمنه. عندنا تاني لي بروسيدي اكسبليكاتيف ولا لي فيغور دو ستيل، هما اوجه الشبه. وعندنا في الأخير لي فيرب دو موداليتي، الأفعال التي تعبر عن الاحتمال والرغبة والالتزام. دونك كاين واحد اخرين تاني، مي هادو هما اللي تلقاهم بالبزاف في النص التاريخي. دونك هادو سو سون لي مارك اي لي زانديس، معناتها الدلائل اللي نلقاوهم في النص واللي يعبروا على وجود الكاتب في هذا الأخير. Alors, نبداو بالفوكابولير ميليوراتيف اي بيجوراتيف. Alors, ce sont des mots positifs ou négatifs. هما كلمات إيجابية ولا سلبية. Donc, souvent des noms يكونوا des noms, des adjectifs ولا des adverbes. Exemple الأولاني: Le colonisateur a commis des crimes en Algérie. المستعمر استعمل ولا قام بدي كريم. لي كريم هما مجازر en Algérie. هنا لو ديسكور il est objectif، الكاتب لهنا راه ما تدخلش لهنايا. دونك لي كولونيزاتور ou bien le colonisateur، نحيو اس لهنايا ماشي بلوريال. Le colonisateur a commis des crimes atroces en Algérie. Le colonisateur a commis قام بمجازر atroce en Algérie. هذا لو ديسكور il est subjectif، راهو implicite l'auteur لهنايا. علاش استعمل كلمة atroce؟ atroce معناتها فظيع، فظيعة. C'est un adjectif négatif، صفة négative، سلبية. شوفوا المثال الثاني: Le général Massoud combattait les talibans en Afghanistan. الجنرال مسعود ولا كومباتي، كان يحارب طالبان في افغانستان. هنا الديسكور راهو اوبجيكتيف، كاتب ما تدخل. شوفوا كيفاش يتدخل دوكا الكاتب. لو جينيرال مسعود ان فيريتابل ايرو، ان فيريتابل ايرو. ايرو كلمه تعبر على شعور الكاتب ولا على راي الكاتب. دون سون بيي كومباتي. دونك le général Massoud, un véritable héros dans son pays, combattait avec courage les talibans. Avec courage. بشجاعة. Les talibans en Afghanistan.
malheureusement il a été assassiné le 9 septembre 2011. شوفوا في هاد تقريبا نفس الجملة الكاتب لهنايا دخل وراهو امبليسيت معناتها راهو مخبي دخل بثلاث كلمات ولا باربع كلمات. عندكم ان فيريتابل هيرو سي ان نون بوزيتيف كلمة إيجابية. كوراج سي ان adjectif بوزيتيف كلمة إيجابية تاني سي ان adjectif معناتها صفة إيجابية. malheureusement سي ان adverbe نيجاتيف adverbe معناتها ظرف. داكور دونك شفتوا لهنايا نفس الجملة يقدر يكون الكاتب اوبجيكتيف ويقدر يكون الكاتب سوبجيكتيف. داكور دونك لو جينيرال مسعود كومباتي لي طالبان ان افغانستان. دونك شفنا نفس الجملة زدنا لها ايرو كوراج malheureusement فيريتابل ولات سوبجيكتيف ولات اون فراز سوبجيكتيف معناتها الكاتب دخل فيها. نشوفوا دوكا لي زادفيرب دوبينيون. Alors, ce sont des mots invariables qui expriment le point de vue de l'auteur. معناتها كلمات لا تتغير تعبر عن وجهة نظر المتحدث. Alors, نلقاو par exemple personnellement, certainement, sûrement, clairement, franchement, peut-être, assurément, probablement, etc. الكلمات اللي فيهم pratiquement اللي فيهم ment, c'est des adverbes. Alors personnellement معناتها شخصيا certainement معناتها بالتأكيد sûrement بالتأكيد كيف clairement من الواضح franchement بصراحة peut-être ربما assurément معناتها بالتأكيد probablement ربما إلى آخره. Alors عندنا les expressions d'opinion. Les expressions d'opinion هما les formules qui expriment la certitude, l'incertitude ou l'avis. معناتها هي الصيغ التي تعبر عن اليقين أو عدم اليقين ولا المشورة. كيما عندنا باغ اكزومبل ا مون افي حسب اعتقادي دابخي لوي وفقا له وفقا لها دابخي ال بور ما باغ من جهتي سولون موا اعتقد بور ما باغ هي اعتقد انه سولون موا بالنسبه الي من جهتي اكو سور بالتاكيد اتسيتيرا. دونك كي تلقاو هاد الكلمات هاد لي زيكسبرسيون دوبينيون عرفوا بلي الكاتب راهو بريزون في النص ديالو راهو بريزون مي راهو مخبي. Alors, les expressions impersonnelles. On parle ici de la tournure impersonnelle. Donc, siyar al-ghayr shakhsiya. Donc, il me semble que, il est possible que, il est clair que, il est probable que, il se peut que, il est certain que, il est évident que, etc. يبدو لي أنه من الممكن أن من الواضح أن من المحتمل أن ممكن أن يكون من المؤكد أن من الواضح أن إلى آخره. نروحو دوكا نشوفو les verbes d'opinion. C'est des marques de subjectivité. Ce sont des verbes qui expriment le point de vue de l'auteur avec certitude ou incertitude. معناتها هاد لي فيرب هادو يعبروا على وجود الكاتب على وجود الكاتب كيفاش. معناتها هنا راهو يمد لنا في الراي ديالو لهنايا avec incertitude لا certitude يقول لنا بلي راهو بريزون سوا بلانسيرتيتود c'est-à-dire ما راهوش سور عدم اليقين عنده شك ولا راهو سور. دونك نلقى je pense, je doute, adonne, etc. J'espère, je crois, j'estime, je suppose, je présume. كاينين بزاف عطيتكم هاد لا ليست اللي مذكورين بالبزاف ولا لا سيرتيتود. دونك لو بوين دو فيو تاعو الراي ديالو باليقين كيكون سور من روحو يقول جافيرم جاسور جو كونفيرم جو سيرتيفي جاتيست جو مانيفيست جو غارانتي اتسيتيرا. كاينين تانيت بزاف هادو تانيت اللي يطيحوا بالبزاف. نروحو اون اوتر مارك ان اوتر انديس اللي هي لا بونكتواسيون و لا تيبوغرافي. لا بونكتواسيون هي علامات الترقيم انا قلناهم في الصومال المقبل. لا بونكتواسيون est un autre signe de subjectivité de l'auteur. معناتها كي نلقاو لو بوين ديكسكلاماسيون علامه التعجب علامه الاستفهام لي 3 بوين دو سسبونسيون لي غيومي هادو يوضحوا بلي الكاتب راهو بريزون. اكزومبل نشوفوا ان اكزومبل تاع لي 3 بوين دو سسبونسيون. جي اون ايدي مي ويدير لك 3 بوين دو سسبونسيون ثلاث نقاط. هادوك لي 3 بوين دو سسبونسيون هنا معناتها الكاتب يخليك يقول لك سوا باغ اكزومبل يقول لك هنا جي اون ايدي مي سوا يبين لك بلي راهو حشم باغ اكزومبل
ولا يقول لك انت دبرت انت خمم فيها هذيك ليدي كيما تبان لك نتايا داكور. كيما انت تكون تهضر مع زميل ولا تكوني تهضري مع زميله ديالك، تكتبي لها راكم في الفيسبوك تقصروا تقولي لها باغ اكزومبل شفتك البارح، وديري لها 3 بوين سسبونسيون، تركبي لها توسويس، تخليها تخمم شغل كي تقولي لها انتيا فهميها كيما حبيتي. فوالا. دونك عندكم لي غيومي تانيت، لي غيومي هادو كيفاش يعبروا على حضور الكاتب. شوفوا ليكزامبل هذا، سي اون غراند بيرسوناليتي. هناك شغل رانا نقولوا سوا ديزون اون غراند بيرسوناليتي، شغل رانا نقولوا زعما اون غراند بيرسوناليتي، هي ماشي اون غراند بيرسوناليتي، ماشي شخصيه كبيره، زعما شخصيه كبيره. دونك درناها اونتر لي غيومي، وهنا يعبر هادشي يعبر على حضور الكاتب في النص. تاني كي نجيبو اون رابورت دي بارول، كي نجيبو الفاظ، كي نجيبو اون سيتاسيون ان بروفيرب، كي نجيبو اون فراز جمله ماشي تاعنا حنايا، جبناها قالها انسان اخر. هنا تاني تعبر نديروها اونتر غيومي وتعبر على حضور الكاتب في النص. عندكم تاني لا تيبوغرافي. لا تيبوغرافي سي كي تلقاو ليكريتور ايطاليك، كي تكون ليكريتور معاوده. شوفوا ان نوم راهي مكتوبه شويه مايله، راهي شويه مايله، كي تكون شويه مايله هكذا معناتها هذا الكاتب راهو دخل هنايا انديريكتومون. كي تلقاو لي كاركتير غرا، شوفوا كي تلقاو لي كاركتير غرا، لي كاركتير غرا كي تحمقوا على الكلمه. ان نوم شوفوا كيفاش راهي حمقنا عليها. لو سولينيومون كي تلقاو باغ اكزومبل كلمه مسطره، هنا الكاتب راهو دخل دو مانيير انديريكت، و سي اون مارك دو سوبجيكتيفيتي تاع لوتور. نروحو لي طون دو كونجوغيزون. كاين ربعه: لو فيتور pour exprimer la certitude, le conditionnel charté pour exprimer l'incertitude, l'impératif l'amré pour exprimer l'ordre, le souhait, le désir, ou le subjonctif pour exprimer le doute. نعبروا به على الشك. هادو نعاودو ندرسوهم بالتفصيل في لي فيديو اللي راهم جايين. عندنا لي بروسيدي اكسبليكاتيف، لي فيغور دو ستيل ولا لي فيغور دو ستيل، هادو راح ندرسوهم راح نشوفهم في الفيديو الجاي، راح ندير نخصصوا لهم درس ونشرحوهم بالتفصيل. الو وشنو هما لي بروسيدي اكسبليكاتيف ولا les figures de style, les figures de style. Alors les procédés, ce sont des procédés ou un procédé de langue de la langue et puis plutôt utilisé pour faire comprendre la jumla ghalta. C'est un procédé de la langue utilisé pour faire comprendre le message. نسقموها pour faire comprendre le message. سمحوا لي على الصوت تاعي، راني شويه مريض، donc j'espère que تسمعوا فيا مليح. Alors, c'est un procédé de la langue utilisé pour faire comprendre le message de l'auteur. معناتها هنا الكاتب يستعمل طريقة باش يفهمنا لو ميساج، باش يلحقنا لو ميساج تاعو. إلا كان زعما عطانا جملة صعيبة راح يشرحها لنا بطريقة تبسط لنا الفهم. باغ اكزومبل حين تلقاو لا كومباريزون، المقارنة. باغ اكزومبل يقول il est sage comme une image. لا ميتافور، المجاز، cet homme est un lion. هادو تندرسوهم بالتفصيل. عندنا لا فونكسيون، الوظيفة. عندنا باغ اكزومبل لو تيليفون سير ا كومونيكي. نعاود نولي برك على لا ميتافور لا كومباريزون هما تقريبا نفس الشيء. داكور، نفس الشيء. يكون برك خص فيها في لا ميتافور يكون خص فيها أداة التشبيه كوم ولا تيل كو ايتترا، تكون غايبة. عندنا لا فونكسيون، نعاودو نقولو تاني لا ميتافور، قلنا ما تكونش كاينه اداه التشبيه كيما باغ اكزومبل في المثال هذا cet homme est un lion. هذا الرجل سبع. هذا شو راني نقول، هذا الرجل كيسبع هكذا بهذا المعنى. عندكم تاني لا فونكسيون، الوظيفه. exemple le téléphone sert à communiquer. La définition، تعريف. le Covid-19 est une maladie infectieuse. Est une maladie, dis-donc le E, est une maladie infectieuse. Pardon. Le Covid-19 est une maladie infectieuse, c'est une maladie اللي تعدي، مرض معدي.
كوفيد 19. l'énumération التعداد تلقاهم souvent تلقاهم بلي تيري ولا تلقاهم بلي فيرغول. Par exemple, pour faire des crêpes, il faut de l'eau, du sucre, de la farine. على باليش انا درت هكذا على زهر داكور. دونك راكم تشوفوا هنا لي تيري هادو معناتها هنايا رانا نديرو في لينيميراسيون ولا تلقاو 1 2 3 4 5 ايتترا. عندكم لي فيرب دو موداليتي هادو ما يطيحوش بزاف. falloir, il faut, devoir, il doit, pouvoir, on peut, vouloir, nous voulons. هاد لي فيرب كي تلقاهم عرفوا بلي الكاتب راهو بريزون في النص تاعو. عندنا لي زوطخ مارك دو بريزونس دو لوتور اللي راهم يكونوا اكسبليسيت معناتها دو مانيير ديريكت. لي برونون بيرسونيل ضمائر الشخصيه كيما جو نو موا مون نو جاني خلط ماشي موا اون. عندكم دونك لي برونون بيرسونيل جو نو اون. عندكم لي برونون ريفليشي ضمائر المنعكسه ولا الانعكاسيه مو ام ابوستروف. عندكم لي برونون تونيك ضمائر التوكيد موا. عندكم لي برونون بوسيسيف ضمائر الملكيه مون ما مي نوتر نو. عندكم لي زادجيكتيف بوسيسيف صفات التملكيه لو ميان لا ميان لو نوتر نو ايتترا. الوغ نروحوا للاهم كيفاش تطيح لا كيسيون في الباك. Alors, l'auteur s'implique nettement dans son texte. S'implique يدخل nettement dans son texte. Relever 4 marques de subjectivité. هذا سؤال طاح déjà في الباك. سؤال تاني. L'auteur prend position dans son point de vue ou là dans son avis dans le texte. يقول لك relever 4 indices. استخرج 4 أدلة. Relever ou là يقول لك directement relever 4 marques de subjectivité dans le texte ou là dans le 3e paragraphe ou là dans le 4e paragraphe ou là dans le 5e paragraphe. ولا يقول لك سؤال آخر يقول لك l'auteur s'implique apparaît dans son discours. معناتها الكاتب راهو يتدخل ولا راهو يبان في النص تاعو في الديسكور تاعو. دونك relever 4 marques de subjectivité استخرج 4 دلائل على لا سوبجيكتيفيتي ديالو على الذاتيه ديالو. لا ريبونس كيفاش تكون؟ الوغ تمدهم ديريكتومون في 4 تكتبهم ولا تكتب لي مارك ولا لي زانديس دو سوبجيكتيفيتي سون وتكتبهم وحده مور اختها. 4 قال لك 4 كتب 4. دونك تكتب لي زادجيكتيف هادوك تكتب لي ذكرنا دوكا في من قبل. عندكم سؤال اخر يقدر يطيح وطاح تاني في الباك. l'auteur est-il présent dans le texte? justifiez votre réponse. بروفي لي بين لي بليك راهو بريزون دون لو تكست وتعطي له الجواب تاعك. هو شنو هو الجواب تاعك؟ تقول وي ولا نو. تجاوب دابور على السؤال وي ولا نو. لوتور ايتيل بريزون هل الكاتب حاضر في النص؟ تقول وي ولا نو ومن بعد تجاوب تقول لوتور الا قلت وي تقول لوتور ا يوتيليزي نحيو الاس لوتور ا يوتيليزي باردون l'auteur a utilisé des marques de subjectivité وتكتبهم له واحد يكفي وحده تكفي. ولا تقول non l'auteur n'a pas utilisé les marques de subjectivité. شوفوا دوكا un exercice d'application. Exercice سهل. L'Algérie a remporté la Coupe d'Afrique des Nations en 2019. C'était le 2e sacre de la haine après celui de 90. معناتها الجزائر ربحت لا كوب دافريك دي ناسيون في 2019. سيتي لو دوزيام ساك كان الفوز الثاني ساكر معناتها الفوز الثاني تاع ليكيب ناسيونال ابري سولوي تاع 90 معناتها لا دوزيام كوب دافريك اللي صرات اللي ربحوها في 1990. هنا لو ديسكور الي اوبجيكتيف. هنا الكاتب ما تدخلش. هنا واش دار الكاتب؟ لينونسياتور اي نوتر دونك راهو نوتر. هنا ما راهوش يبان راهو جابد روحو. il n'apparaît pas ما راهوش يبان. il est absent ما راهوش حاضر. donc il raconte un fait historique أو يحكي لنا حدث تاريخي en relation avec le foot يخص على موضوع الفوت en toute objectivité بموضوعية بلا ما يتدخل. نروحو شوفو دوكا دوزيام اكزومبل لا ميم فراز يقدر فيها الكاتب يتدخل بصفة مباشرة ولا غير مباشرة دو مانيير اكسبليسيت مباشرة ولا امبليسيت غير مباشرة. ها شوفوا واش راح يبدا هنايا. مون بيي l'Algérie بلدي a remporté la Coupe d'Afrique des Nations avec brio
avec brio معناتها ببراعة en 2019. C'était certainement أكيد c'était certainement l'un des plus beaux sacres de l'équipe nationale. C'était كان certainement بالتأكيد واحد من أجمل أجمل الفوز تاع l'équipe nationale après celui de 1990. Donc شوفوا لنا عندنا عندنا avec brio certainement et bon plutôt beau, pardon. Donc là, le discours, il est subjectif. علاش il est subjectif? L'énonciateur est présent dans le texte de manière directe et indirecte. Alors, présent de manière directe, à travers quoi? À travers mon. Direct, adjectif possessif, mon. Il a utilisé mon. Indirect, استعملنا كلمات إيجابية. استعملنا un mot amélioratif ou la des mots amélioratifs qui m'a brio qui est un nom معناتها ببراعة. استعملنا adjectif beau جميل. استعملنا adverbe certainement بالتأكيد. donc راكم تشوفوا هنا الفرق بين الجملة الأولى والجملة الثانية نفس المعنى نفس الحدث التاريخي اللي متعلق بكرة القدم بصح في الأول الكاتب ما تدخلش وفي الحدث في المثال الثاني دخلنا à travers les modalisateurs à travers la présence directe explicite de l'auteur d'accord donc هذا هو الدرس تاعنا تاع la subjectivité et l'objectivité ou l'objectivité et la subjectivité موضوعية الكاتب وذاتية الكاتب donc الموضوعية هي l'objectivité الذاتية هي la subjectivité donc بارطاجيو الفيديو خلوا الناس تستفاد ما تنساوش تكومونتيو وخليو لنا ان كومونتير عطيو لنا رايكم من لي فيديو اللي نديرو فيهم وطرحوا لنا الاسئله نجاوب على كاع الاسئله ان شاء الله يعطيكم الصحه ونقول لكم تبقاو على خير